السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سنحاول أن نشرح ما يتعلق باستعمال العلاقة الثلاثية في حل بعض المسائل المتعلقة بتفاعلات الاحتراق، وذلك من خلال التمرين أو التمارين التالية. التمرين الأول يقول: يستلزم احتراق 1.2 جرام من الكربون 2.4 لتر من ثاني الأكسجين. السؤال الأول: احسب حجم الهواء اللازم لاحتراق 3.6 جرام من الكربون. السؤال الثاني يقول: إذا كان الكربون يمثل 90% من كتلة فحم الخشب، فاحسب كتلة قطعة فحم الخشب التي يمكن حرقها في 12 لتر من الهواء. نعلم أن الاحتراق يستوجب غاز ثنائي الأكسجين. غاز ثنائي الأكسجين ضروري للاحتراق، والسؤال المطلوب هو حساب حجم الهواء اللازم لاحتراق 3.6 جرام من الكربون، وذلك لأن الهواء يحتوي على نسبة ضعيفة من ثنائي الأكسجين. إذن في هذا السؤال لتحديد حجم هذا الهواء لا بد أن نتطرق أولا إلى تحديد حجم الأكسجين، ثنائي الأكسجين اللازم لاحتراق 3.6 جرام من الكربون، ثم نطبق العلاقة بين ثنائي الأكسجين والهواء لنجد حجم الهواء اللازم. إذن سنبدأ بالعلاقة الثلاثية لتحديد حجم الأكسجين اللازم. أولا نسمي حجم الأكسجين VO2. هذه هي العلاقة الثلاثية التي تمكننا من تحديد حجم الأكسجين اللازم. فمن العلاقة الثلاثية نستنتج هذه الكتابة، وبالتطبيق العددي نصل إلى العدد التالي: VO2 يساوي 0.72 لتر. ثم نسمي حجم الهواء VR، ونطبق العلاقة بين حجم الهواء والأكسجين. نعلم أن الأكسجين يمثل خمس الهواء. ومن هنا نستنتج أن حجم الهواء يساوي 5 أضعاف حجم الأكسجين. هنا كتبنا حجم الهواء يساوي خمس حجم الأكسجين، عفوا، يساوي خمس حجم الهواء. من هنا نستنتج أن حجم الهواء يساوي 5 أضعاف حجم الأكسجين، وبالتطبيق العددي سنجد أن VR يساوي 36 لتر. السؤال الثاني يتحدث يطلب منا أن نحسب كتلة قطعة فحم الخشب التي يمكن حرقها في 12 لتر من الهواء. بعدما حددنا العلاقة بين حجم الهواء وكتلة الكربون المحترقة فيه، يمكن تحديد إذن كتلة الكربون التي يمكن حرقها في 12 لتر من الهواء، ومن ثم نمر إلى كتلة فحم الخشب، وذلك بتطبيق العلاقة بين كتلة الكربون وكتلة فحم الخشب، والتي هي النسبة المئوية التي يمثلها الكربون بالنسبة لفحم الخشب.
ولبداية حل هذا السؤال أو إجابة عن هذا السؤال نسمي MCH كتلة الفحم الخشبي و MC كتلة الكربون. العلاقة بينهما هي كالتالي: MC يساوي 90% من MCH، يعني تساوي 0.9 مضروب في MCH، ومن هنا نستنتج أن MCH يعني كتلة الفحم الخشبي تساوي 1/0.9 MC. في السؤال الأول حددنا العلاقة بين حجم الهواء وبين حجم الهواء وكتلة الكربون المحترقة فيه. إذن بتطبيق العلاقة الثلاثية وأخذنا بعين الاعتبار حجم الهواء المطلوب وهو 12 لتر، يمكننا أن نستنتج كتلة الكربون المحترقة في 12 لتر من الهواء، ومنه يمر إلى كتلة فحم الخشب الذي يوفر لنا تلك الكتلة من الكربون. إذن MCH سنحسبها تساوي 1.33 جرام. بعد أن نحدد MC سنجد أنها 1.2 جرام. نمر إلى التمرين الثاني، والذي يمكن أن نستعمل فيه العلاقة الثلاثية لحل إشكال آخر مشابها شيئا ما للأول، فيما يتعلق بالاحتراق، احتراق البوتان في الهواء وفي ثاني الأكسجين. التمرين الأول، نص التمرين يقول: يستهلك موقد مطبخ 3 لترات من البوتان في الدقيقة، ويحتاج الاحتراق الكامل ل1 لتر من البوتان إلى 6.5 لتر من ثاني الأكسجين، وينتج 4 لترات من ثاني أكسيد الكربون. وبخار الماء. السؤال الأول يقول: كم لترات من ثاني الأكسجين مستعمل لاشتغال موقد مدة ساعة واحدة؟ السؤال الثاني يقول: ما هو حجم ثاني أكسيد الكربون الناتج؟ لحل هذا السؤال أو الإجابة عن هذا السؤال يكفي أن نستعمل العلاقة الثلاثية. عندنا كذلك سؤال ثالث، وهو استنتاج أهمية تركيب مراوح التهوية عادة في غرف المطابخ. لماذا؟ يعني لماذا؟ هذا السؤال لا بد أن نجد القيمة، قيمة حجم ثاني أكسيد الكربون لنتمكن من الاستنتاج الأصح. إذن لحل هذا التمرين علينا أن نحلل المعطيات التي تقول 3 عبارات تصف لنا المعطيات. يستهلك موقد المطبخ 3 لتر من البوتان في الدقيقة، عبارة أولى. الثانية تقول: يحتاج الاحتراق الكامل ل1 لتر من البوتان إلى 6.5 لتر من ثاني الأكسجين. والعبارة الثالثة: ينتج 4 لترات من ثاني أكسيد الكربون وبخار الماء. سنحاول أن نترجم هذه المعطيات إلى رموز مختصرة، من خلالها يمكن أن ندخل في معاني الرموز. نعلم أن الدقيقة تمثل 1/60 في الساعة، يعني كل ساعة تساوي 60 دقيقة. إذن لمعرفة كم يستهلك الموقد في الساعة يكفي أن نضرب 3 لترات في 60، و كذلك لاستنتاج كم من ثاني الأكسجين
يستعملها الموقد في الساعة، علينا أن نجد العلاقة بين ثنائي الأكسجين، حجم ثنائي الأكسجين في حجم ثنائي الأكسجين المستهلك في الدقيقة، ومن ثم نمر إلى الساعة، وذلك بضرب القيمة في 60. كل هذه الجمل التي ذكرناها يمكن اختصارها بهذه الرموز. إذن 3 لترات من بوتان يوافق حسب الزمن دقيقة واحدة، لكن لتر واحد من البوتان له علاقة مع كمية ثنائي الأكسجين المستعملة وكمية ثنائي أكسيد الكربون المنتجة. إذن لمعرفة كم من حجم الأكسجين يحتاج 3 لترات، وبالتالي اشتغال دقيقة واحدة، علينا أن نضرب هذه القيمة في 3، ومن ثم نضرب القيمة المتعلقة بالأكسجين في 3 والقيمة المتعلقة بثنائي أكسيد الكربون في 3، وسنجد وسنختصر هذا الكلام بهذا السطر. إذن في الدقيقة يستهلك موقد البوتان 3 لترات، ويحتاج إلى 3 مضروب في 6.5 لتر من الأكسجين لينتج 3 مضروب في 4 لترات من ثنائي أكسيد الكربون. فيما يتعلق باستعمال أو الاشتغال لمدة ساعة، يكفي أن نضرب كل هذه القيم في 60 ونحصل على القيم المطلوبة. إذن نضرب الدقيقة في 60 لنحصل على الساعة، ونضرب 3 لترات في 60، ونضرب هذه القيمة في 60، ونضرب هذه القيمة في 60 لنجد القيم المطلوبة، وهي 1170 لتر من الأكسجين هي المستعملة في الساعة، وسينتج 27 لترا من ثنائي أكسيد الكربون. هذا ما يتعلق باستعمال العلاقة الثلاثية في موضوع الاحتراقات.